شنو الركراكي بات ليها القضية حامضه، هو يبدا يبرد، بدا تيقول لهم حكا البرازيل في 2014 لعبوا كاس العالم عندها وخسرت مع المانيا. سمعوا. دابا تقولوا la Coupe d'Afrique في الدار، صافي غنربحوها. هادي ما تقدروش ديروها في راسكم، هادي ما كايناش كره. البرازيل لعبت Coupe du monde في الدار. يعني قال لك اسيدي كاس افريقيا 2026 واخا يكون في البلاد ديالنا راه نقدروا ما نربحوش. لا سي وليد، شوف، الا ما كنتيش قادر على المسؤولية سير حط السوارت وقول لهم سمحوا لي انا راه ما قادش، وماشي دابا تا جينا تبنينا التيرانات والقيامه وهذا عادي تقول لنا باش نديو كاس افريقيا هنا ما يمكنش. ملي غتقول انت بوسوفا ماشي كويري، وطهران في ميلان ماشي كويري، وبيلاندا ماشي كويري. ابغى يقول لك زعما هذوك اللعابه اللي لعبوا كاملين راه كلهم كويريه، وحتى هاد اللعابه اللي عندك السي وليد راه تا هما كويريه. حكيمي تبارك الله باريس سان جيرمان، ها دياز، ها الكعبي، ها بونو، راه حشومه الا ما ديتيش كاس افريقيا راه شي حاجة كبيرة. زعما المغرب غير دابا عندنا l'effectif، انت كنتي تهبط الدراري اللي كان عندنا، الشفق ما كانش كويري، سالي ما كانش كويري، ولا بغيتو تريدو الاسلام ما عندناش مشكل. انا هاك les chiffres كيهضروا، ما c'est les chiffres، ما تقدروش تقولوا واحد ماركا. Aujourd'hui on a 41 buts en petits matchs. Donc ماشي، ومرة مرة كيبقى يبرد على ديك اللعيبه، تيقول لك حكا حنا 12 مقابله ربحنا وما خسرناش وهذا. انت شنو ربحتي يا سي وليد؟ ربحتي البنين، ربحتي ليا سميتو افريقيا عيانين، وربح السنغال، ربح نيجيريا، ربح الكاميرون، ربح جنوب افريقيا.